شيطان بري دبرها الرمو انت تم حكاته بوباس حال انت دغايدا إنسان أتم قبل نومله سبب موضوعين ورككم أتم وإسلام نتين إشما شايت كنيسة نتين درجة سته وبه وإسلام إنت درجة درجة شاعر كذلك نيتي إسكاب أتم درجة سته معاوية رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله ما حق زوجة أحدنا عليه قال أن تطعمها إذا أطعمتها وتكسوها إذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت رواه أبو داود نبي عليه الصلاة والسلام بريت المحكي نقديني مولسة نبي عليه الصلاة والسلام صحابتي كن قافدة ولين نقدين حكي أتم نور قبدي نقدين حكي أتم نور قبدي أن تطعمها إذا أطعمت وصورة شين صورة تيسي سجله بربادا سجله سوشيا مول صورة دا جيكا تقول تهركن كيكاس جت ضمانة كيكاس جت فوري تنور سجله حلالية وتكسوها إذا اكتسيتا دارباسي وكاتية في نفس الذي تعرف باسط ولا تضرب الوجه لكذلك ويسن واللبن نفتين والمرتين والمرتين نفتين ولا تضرب الوجه فولها كدين فولن ديني ميتيكا شاغسا فولها كدين فول كسديني ولا تقبح ولا أبارسين فاني رنكايني يا بارني ولا تهجر إلا في البيت ولا الرهن غداني ديك لكسي ديك شالكسي ودا واللبن والمرتين ديك شالكسي أكتب الرهن غداني حديث موسدي أما ولم نرجسيف تدرس ما جكوم تنتين نهبسيفتي وقت يدنيتفو هير إشياء مزيمة سيرجيس ما هو نيتفو به دارهم باسدو سجلت مربادو بري دنساتا بلتوا هنكيتو أتنى بيجينا ويزو كبادن ديتا كب حتى للو ما للسوني دبرتي أبارتي أباس مقونا هما بكا لفتي شيغان بكا ورساني شيغان سيف النبي عليه الصلاه والسلام حسين نديتين وثمانيه نديتين تاجين ومتات كايدن ندين متات باتين لكسي ميل جليتين باتين نديتين بودامو لا كيجاكازيامو ilma ergadimu ندين نمشما سيغ ستاراتن ندين وياتيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح أي أبارني دان سينين لا لمس سيدان الربا فانجراري دبنا سدغ سيسي أمو أباس فك لا فتي يعني فك في تشيغان شرينت ولا تقبح